أفادت الشرطة الهولندية على عدد من المتظاهرين المؤيدين لوقف إطلاق النار في قطاع غزة بعد تنظيمهم احتجاجا أمام مجلس النواب. وخلال انعقاد جلسة للبرلمان الهولندي، اعتصم مواطنون عند مدخل قاعة المجلس مرددين عار عليك يا هولندا، في إشارة إلى دعم حكومتها موقف إسرائيل، بينما علق آخرون العلم الفلسطيني في منطقة الزوار بمجلس النواب.